كان سعد وعلي جالسان على الطاولة والوجبات الشهية أمامهما. بدأ سعد يهم بتناول أول لقمة، ولكن توقفت يده عندما سمع صوتا رقيقا من وراءه يقول: بسم الله. كان الصوت لكوكو، الببغاء العزيز عليهما والذي كان جالسا على كتف علي. تبسم علي وشكر كوكو، ثم قال لسعد: لا تنسى أن تقول بسم الله قبل أن تبدأ بالأكل، إنها تجلب البركة. ابتسم سعد وأجاب: نعم، بالطبع. شكرا يا كوكو على التذكير. وبعد أن قال بسم الله معا، حدث شيء غير متوقع. رأوا نورا ساطعا يشع من الطعام، وسرعان ما وجدوا أنفسهم في غابة سحرية. كانت الأشجار تتمايل برقة وكأن الهواء يعج بالأسرار. استقبلهما جنية صغيرة بابتسامة ودودة وقالت: أنا ملكة هذه الغابة، ورحلتكم هنا بدأت لأنكما قلتما بسم الله. أخذتهما الجنية في جولة عبر الغابة المليئة بالحيوانات والأزهار التي تتحدث. كل مكان كان يفيض بالسعادة والهدوء. قالت الجنية: بسم الله هو المفتاح للبركة في كل شيء نفعله. انظروا إلى هذه الحيوانات التي تعيش بسلام، وكيف تجلب الزهور الحياة لكل طرف في الغابة. استمع سعد وعلي بإمعان، وكان كل منهما متشوقا لمعرفة المزيد. ثم قدمت لهما الجنية صندوقا صغيرا وقالت: هذا هو صندوق البركة، افتحوه عند العودة إلى عالمكم وستجدون ما يجلب الخير لكل عمل تقومون به. بقولها ذلك أشرقت نور آخر وأعادتهما حيث كانتا. كان سعد وعلي جالسين على مائدة الطعام، والطعام أمامهما كالسابق، لكن الآن كان فهمهما لمعنى بسم الله عميقا وأكثر قوة. شكر سعد وعلي الببغاء كوكو مرة أخرى، وقرروا معا أن يذكروا بعضهم البعض ببدء كل شيء بسم الله، ليضعوا نقطة البداية على كل بركة في حياتهم. ومن ذلك اليوم كانت حياتهم مفعمة باللحظات السعيدة والاستقرار. كل شيء فعلوه كان يحمل بصمة البركة، وتعلموا من رحلتهم أن الفعل الصغير يمكن أن يحمل أعظم الأثر.